عندكم شي سؤال؟ عندكم شي حاجه؟ عندكم؟ دويوني جبدوني. تاني عجبوني ضفاري خطيرين. moi j'aime beaucoup pas du tout. Ouais, je trouve qu'elle est spontanée. انا je suis très spontanée. واللي قال شي حاجه اخرى شغلو هذاك. علاش ما كتذبحيش في عيد الاضحى؟ ما عنديش مع هذا العيد ولا استحمل ذلك ولا احب ذلك، واحترم الناس اللي كيبغيو يذبحوا. داكشي علاش هذا الويكاند دايرينو د العيد كاينه واحد الجهه فيها اللي بغى يذبح ويعيش داك الجو ديال الذبيحه، غادي تعيشوه لوان دو جون بحالي انا اللي ما كنبغيوش نعيدو. نبيلة سامبيلا الزين ديالي. Je suis chez moi, je suis dans ma chambre. سالو عليا. شنو سميت الصالون اللي كنقادي فيه؟ اللي كنقاد فيه ضفاري وشفاري هو ماتريوشكا بوبيروس. ما فراسكم والو. واخا نعاود لكم من الاول. Faut-il pardonner un mec qui a déjà merdé avec nous pour une autre vie? Ça dépend. شوفي، ما دويت في هذا الموضوع شحال من مره انتي ملحده. واش شغلك؟ نكون ملحده، نكون ماشي ملحده، نكون مسلمه، نكون نكون اللي بغيت نكون. واش ضروري تكون عندي شي ديانه سبيسيال باش تحبيني وما تحبينيش؟ اختي ما تحبينيش هاتي ساعه. الا غادي تميزيني بديانتي انا ما عندي ما ندير بك. الانسان كيتميز باخلاقه، بحبه لراسو، بحبه للناس، باحترامه لراسو، باحترامه للناس. ما جاتش بالديانه. وديما كنقول لك انا نقولها. الوغ لو بروغرام توت بيل كوم. واسمعوا لي نقول لكم، البنت اللي قالت لك اسكو بو باردوني ان ميك كي ترومبي، اختي انا نهضر على راسي فايت درتها في الماضي وكتبقى واحله هنا ما كدوزش. اي تو ريستورا ماركي اد افي، ما غدوزش لك. اللهم احسن اختي اللي ما غيقدركش وغادي غتحس tu peux plus lui faire confiance. Tu peux plus faire confiance à un homme qui t'a trompé. C'est foutu. عادي، راه كاينين الناس ما يستحملوش هذيك الاجواء والذبيحه والدميات. لا انا مش حستحمل معاكم. ما حتى هي نقول لكم، انا نعترف لكم واحد الاعتراف. هي كان قلت لكم ما كناكلش اللحم وعام وانا ما كليت لا اللحم. المهم اللحم ناقصه، كناكل غير الحوت. اللحم والدجاج ناقصاهم بطريقه كونسيديرابل. هذه 2 سيمين انا وليت كارنيفور ابري لو بروبليم دو سونتي اللي وقع ليا والوعكه الصحيه. بحال الا تفافيت شويه وليت باغا ناكل داكشي اللي مشهيه. اي سانسيرمون كنخمم في العيد وتشهيت التقليه. Je ne suis pas parfaite, j'ai mes défauts. عندي des limites. Je ne suis pas dans une période où je suis capable de tenir la nourriture. J'ai envie de me faire plaisir. المهاجرة إلى الله. متفقة معك أختي. Un homme qui est mère d'une fois sache quelque chose, il fera toujours. اوكي. ما سمعتي ديك البنت اللي قالت لها صاحبه في تركيا حيت بغات تفارق معاه ما بغاش. خصينا ما تعاودوش لي هادشي. الله يعطيكم السر. كيف اتعامل مع انسان غامض وما كيعبرش على المشاعر ديالو؟ كتسدي عليه. هذاك اللي ما كتعرفيهش علاش ناعس، اش مخبي، ميستيريو، ما كيعاودش، او زعما هو قافز وانت حماره. زعما شنو؟ زعما هو ما يعاودش وما ما يخرج، زعما ما يعطيكش نيتو وانت شنو؟ انت فرحانه. اش كاين؟ Maya, bravo tout ce que tu as fait par rapport à la danse. Tu es très intelligente et sympa. Que Dieu te garde à tes vies et te souhaite que tu passeras de bonnes vacances. Merci beaucoup, Nasreddin. Shukran. ماشي كليت كنافه، درت شوها في كنافه. كليت كنافه بالفرماج، كنافه بالشوكولات، كنافه بلا كلاص والبيستاش، كنافه بلا لا كلاص والبيستاش، كليت لا كلاص بلا كنافه، كليت الكنافه بلا كلاص، كليت لا كلاص وسطنا الشوكولات، كليت الشوكولات وسطنا لا كلاص. ما نعاودش لكم زدت واحد 4 كيلو، ولكن انا مفتخره بنفسي. لي فاسيت دايراهم عند دكتور امينه العمراني. دونك غادي تدخلوا سور انستغرام، سوا غديروا نيو سمايل اكاديمي، سوا غادي ديروا دكتور امينه العمراني، ELOM الكماله.
تواصلوا معاها. ياك لاباس كاين بروبليم دو سونتي. والمهم الحمد لله على كلشي. il me faut combien de temps pour devenir danseuse pro؟ على حسب. كاين اللي شوفي الا كنتي قافزه وفهمتي الخدمه كيفاش دايره وفهمتي بان راه ما خاصكيش تكوني كطيري وخفيفه، تقدري ديري بلاصتك. الا كنتي خفيفه وكتشطحي الرجاله وزعما عند راسك غادي طيحي الرجاله زعما غتخدمي مزيان، راك ما فهمتي والو. في لا دونس الفو دونسي بور لي فام وتكبري بالعيالات. كنقول لكم هاد الهضره اللي ما كيقولوهاش بزاف الناس. داكوغ لي دونسوز ما كايناش شي وحده غتجي غتعطيك هاد لي زيدي هادو. تو فو فير دونسوز وعزيز عليك الشطيح وعزيز عليك هاد لو ميتي هذا، tu peux le faire، ولكن ديري لراسك حدود. الرجاله جالسين ما تلصقش عليهم، معاهم عيالاتهم، عطي الاهتمام للمراه. شطحي مع المراه، تبسمي لها وخليك بعيده بينك وبينها مترو. شفتيها لا اونفي دو دونسي نوضيها، تو لي بروبوز. المهم دير قرايه اخرى، خصني ندير لكم عليها لايف واحد اخر ماشي ساعه اليوم. عمرك ما تظني بان باش تكوني اون بون دونسوز خاصك ديري فيها زعما اتيرونت للرجال، تخرجي على راسك. ولا العيالات ما حملوكش وكلاساوك، والله لا ضربتي الضربه، والله لا ضربتي الضربه. انا كنقول لك راه المغربيات هادو موك دو ريسبي اون ماروكان مع راجلها، وشوفي واش ما غتحرقكش مع صحاباتها كاملين. يولي يقولوا لها نجيبوا فلانه، تقول لك والله لا دخلت عندي للدار. ديك المره شتا في واحد السواريه كتشطح الفلان فلاني راجل فلانه وهو كان غير مع صحابو ديال الخدمه، راه بحال هكا كلشي كيتعرف. نشوف البنات كيشطحوا نشطح معاهم، عطيو اتساع الرجاله في لي سواغي. دونك نعاود نعطيكم لو ديتاي. تبارك الله 2097 بيرسون. البنات نعاود نعطيكم لو بروغرام ديال العيد. الوغ نهار الخميس لو 30 بلاتي باش ما نكونش ما يبانش. ولا لا فيغيتي والله ما دايره شي حاجه من غير العكر، قسما بالله كل العكر. صوبوا الشفار راه كيزينوا. داو وي tu as raison. Elmas Wow 26 non je ne connais pas Sid. Alors بلاتي نعطيكم لو بروغرام. دونك شدوا معايا مزيان. مايا كيفاش قدرتي تنساي؟ ما كتنسايش حبيبه، كتعايش. علاش كتنتظروا انكم تنساو دي شوز اللي جرحوكم في حياتكم؟ on n'oublie pas on vit avec. وسنين وكدوز السنين وكدوز السنين، وعلى مر السنين حتى كتمسح لك شويه الذاكره، ولكن شي حاجه اللي ضراتك في قلبك وفي خاطرك بزاف tu vis avec. بحال عايشه بالسكر، بحال عايشه بالطونسيون، بحال عايشه بشي مرض مزمن وكتهزيه معاك dans ton cœur dans ton esprit et on guérit avec le temps. ما تنتظروش ان شهر شهرين 3 شهور 4 شهور غتنساي وغدوزي لحاجه اخرى. اون بورت ديك لا دولور وكتبقاي غاده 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 وتخدمي على راسك حتى وكان كتبراي. لا كيراتين المخيره للشعر دابا هي تيغا كوكو. مطرطقه غير هو اللي قالوا لكم انها ما كتفتحش لا كولور ديال الشعر، سي با فري. تيغا كوكو كيفتح لا كولور ديال الشعر. دونك جوست ابري تقدروا تصبغوا بالصباغه مي سون امونياك. واللي عندها لي بوينت، لان لو تيغا كوكو ما غاديش يمشي لك لي بوينت وغادي يرطبهم لك. هاد الهضره ما كايناش. باغ كونطخ الزغبه بالنسبه للصيف وبالنسبه لا تيكستور ديالها لي تري بيان. انا جيتكم من الاخر، كنصارحكم كنقول لكم لا فيغيتي. تيغا كوكو est un soin excellent pour les cheveux. بالنسبه للشعر اللي ما مسبوغش مانيفيك. بالنسبه للشعر اللي مسبوغ غادي خصك تعاودي ليه لا كولوراسيون سون امونياك وتقطعي لي بوينت. لو بري والله ما عرفت، على حسب الطول ديال شعرك، على حسب واش عندك قفه عندك شعر خفيف.
ايماجين عندك غرفة كبيرة من هذاك النوع اللي كتكبي الماء والماء ما كيدخلش، كيبقاو منقاطين من الفوق، راه خاصك نص قرعة ديال تيغا كوكو. وكاين تاني اللي شعرها كيشرب غابيدمون، زعما سا ديبون، سي لو كوافور اللي غادي يحكم يقولك لو بري، ماشي انا. الكيراتين كيسبب السرطان، اي حاجه تخيلها في بالك في هذا العالم اللي حنا عايشين فيه كيسبب السرطان. الفقصه الاخيره اللي كضربي تمك على الماعن كتسبب لك في السرطان. هذاك الراجل كالزين اللي واخده وكيسمك حتى هو كيسبب لك السرطان. ولا داك اللي فاقسينك ما كيحكوش سنانو وما كيبغيوش ينعسوا لك في الوقت وكيهرسوا لك الكيسان ويوسخوا لك الزرابي ويطاشيو لك الحيوطه بصباعهم هكا هكا ملصقين صباعك حلين حتى هما كيديروا لك السرطان. ما بغيتيش السرطان سيري عيشي في شي عروبيه وكولي بيو وحيدي التليفون، لان حتى لي ريزو ديال التليفونات حتى هما كيسببوا السرطان. العكار كيسبب السرطان، الشفار كيديروا السرطان، الصباغه كدير السرطان، قال لك البلاستيك كيدير السرطان، ونعنو. نعطيكم البروغرام. لا كيراتين بزاف bourré de produits chimiques. Faut pas se mentir, mais j'ai pas dit le contraire. انا اختي قلت لك الكيراتين سي ان برودوي ناتوريل. بيان سور كو تو والشامبوانات سي دي برودوي شيميك. دابا ولاو بحال بعدا ديرنييرمون كون جيت ا بروكسل كاين ان فيلاج بيو، كتاخدي الديودورون هو عندي ديودورون بيو، كتاخدي شامبوان بيو، حجره الصابون كتغسلي بها شعرك كتغسلي بها شعرك، تغسلي بها وجهك، تغسلي بها بيطانك، تغسلي بها جميع المسائل الشخصيه ديالك صافي، وكتشلي بالماء. صوف كو هذاك الماء، واش هذاك الماء ما فيهش مسائل شيميك؟ والله تخمو في هادشي تتفليباو. لو كولي شكرا. نونو زعما مفركسه عليكم اليوم. هضرات بنادم دير لك السرطان، حشين الهضره خالتك كيدير لك السرطان، حشين الهضره ديال جارتك كيدير لك السرطان، حشين الهضره ديال وحده ما كتعرفهاش كتلاقي بها في صالون وكتحشي لك شي هضره تيدير لك السرطان. كلشي يدير لك السرطان الحمد لله. دابا السرطان كورونا كلشي مجموع. شطوا مع راساتكم. هذاك اللي كيصبن الكمامه مع الكراسن شنو بغيتي تصنع بلاتي؟ ما نقدرش نكمل لان شويه تخسر الهضره ولكن زيد غول. شي ديديكاس سميتك بسمه، غرو بيزو اتو. هي نموت ولا نعيشو افون. رشقات لك تنوضي تشطحي، رشقات لك سافري، تحرروا من القيود اللي لا سوسيتي لصقات لينا. حنا عايشين في واحد الكذبه كبيره وفي واحد الغلط كبير وكنتوارثوه من عند والدينا اللي هما غالطين فيه. كون فوز ات ادولت اي فوز افي اون بون باز ديدوكاسيون وكتخافوا من الله وكتخافوا تضروا العباد وكتخافي تضري نفسك، شي غير الا كنتي بحال هكا في تافي. إلي او لو مال انك تسافري وتكتشفي العالم؟ إلي او لو مال؟ انا اللي ما كنفهمش الوالدين، واحد النوع ديال الوالدين كيكونوا رباوك مزيان وقراوك وعطاوك لي فالور ولي برينسيپ ديال اون في سان والخوف من الله والفطره اللي كنتزادوا عليها على الدين الاسلام وديك الهضره كامله كنكبروا فيها. ولكن ملي كتولي ادولت ما كيخليوك لا تسافري بوحدك لا تخرجي تتعشاي مع صحاباتك. دابا انا الا مربيه بنتي مزيان وعارفه اش عطيتها، علاش ما غنخليهاش تسافر بوحدها؟ علاش غنحرمها من لا ليبرتي ديالها وانا عارفه اش ربيت، عارفه اش كبرت فيها، مقرصاها ومفيقاها على العالم. à quel point il peut être dégueulasse avec elle comme il peut être magnifique avec elle si elle est une bonne personne. هما يربيو مزيان تقولك لا الدريات كيخرجوا بالليل. انا الا مربيه بنتي مزيان تخرج بالليل وتعشى وتنشط وتضحك مع راسها وتدخل الى ولا مال. جو لوي في كونفيونس. المشكل ان كاين شي والدين واش من قوه الحب ولا من قوه الخوف، سي ان ميلونج دو تو، الخوف والحب، وكنخافوا سورتو انهم يضرهم الناس ليكستيريور. ولكن لا في ايت انسي، اون بو با بروتيجي نوز انفون ا لانفيني، ما يمكنش.
خصهم حتى هما يطيحوا وينوضوا ويتصدموا ويتقرصوا وتعلموا من الحياه. تخولي بروتيجي سا نو دون واحد ليتر هومان ما كاملش، ما واقفش. si on aime vraiment nos enfants الا بصح كنبغيهم، كتعطيهم لا ليدوكاسيون، كتعطيهم لي فالور، كتعطيهم لا باز ديال لا بور، الخوف من الله، الخوف من فير دو مال aux autres. après il faut les laisser vivre. والله العظيم كنعرف بنات عندهم فوق 35 عام elles ne peuvent même pas يتعطلوا فوق 8 الليل. واش فاني انا كنشوف بنات غزالات محترمات خدامين بصاليراتهم عايشين مع والديهم، كتخرج تسهر مع صحاباتها ولا حتى هي عندها شي صحيه بلي من بعد بوتيتر تخطب هي وياه ومن بعد يتزوجوا، كي سي. Anissa, tant que tu éduques bien tes enfants, lâche. Tu éduques وليداتك ومن بعد à l'âge adulte il faut lâcher. دابا نتوما عند راسكم بلاتي دابا نتوما عند راسكم زعما ملي كتزيري مزيان وبنتك ما كتخليهاش تخرج من مورا 11 الليل، ما كدير حتى شي حاجه من داكشي اللي كيدار من مورا 11 الليل. هذاك الشيء اللي انت خايفه منه ديرو من مورا 11 الليل راه ديرو مع 2 العشيه، ومع انت غتكوني مزيراها والبنت مكبوته ولا الدري. سي سورتو بور لي في با دو سهر دو صح. ما فهمتش واش فهمتوا. دابا نتوما خايفين على داكشي اللي كيوقع من مورا 11 الليل، ورا داكشي اللي كيوقع من مورا 11 الليل راه كيوقع مع 2 العشيه. انت زعما حقاف زعما تو بروتيج تا في، راه والله كطيحوا مع الدريات جنيات. جو كوني دي زيستوار دو في والله يستر 15 سيزون 17 كيطيروا مع الطيور، وداكشي اللي كيدار من مورا 12 الليل كيدار مع 3 العشيه. دوني اون بون باز، دوني بوكو دامور، ثقه. شوفوا من ولادكم كيكونوا كيبغيوكم تيلمون il vous aime ما يقدروش يخذلوكم. الوغ كلشي عجباتو لا مانيكور، ميرسي. ازار خليل خويا tu peux ne pas être d'accord avec moi، ماشي مشكل، ولكن هذا الراي ديالي. و جو كوني تيلمون بنات بلادي، و جو كوني تيلمون سكي سباس، وعارفه اش كان كيوقع ملي كنت في الليسي، وعارفه البنات اش كيديروا، وعندي دي كوبين بسيكولوج بسيكياتر. دي فوا اون ديسكوت غير دي ديسكوسيون سطحيين على سكي سباس اوجوردي افيك لي زادوليسون اي لي زادوليسونت. راه داكشي كيخلع، والموات عند راسهم زعما مزيرين. ماما غنحفظ مع صاحبتي وهي راهي وصاحبتها